من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ونبيه وصفيه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله بتقوى الله، فإن من اتقى الله وقاه، ومن توكل عليه كفاه، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. عباد الله، إن السعادة مطلوب كل عاقل، أن يكون آمنا في سربه، معافى في بدنه، منتظمة أموره، مطمئنا قلبه. ويزيد المؤمن لبصيرته وبعد نظره أن يسعد في آخرته فينال رحمة ربه ويدخل جنته. وقد اقتضت حكمة الله تعالى ربط المسببات بأسبابها، فللسعادة أسباب عظيمة، من حققها نال السعادة، ومن أعرض عنها باب الشقاء والخسران. ولكل منها يتحقق للعبد بقدر ما يحقق، ويفوته منها بقدر ما يضيع. وعد حق وقسمة عدل، وأصل ذلك العلم واليقين وما يتضمنه من الإقرار والعمل، مما هو مبين غاية البيان ومبسوط غاية البسط في كتاب ربنا المهيمن وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم البينة.